من خلال معرفتي ببنات كتير أصدقاء ومعارف اكتشفت إن الأنثى من أكتر الشخصيات المعذبة في الأرض أو ربنا. إحنا بنسأل نفسنا أسئلة كتير قوي وفي الأغلب ما بنلاقيلهاش إجابات، في حين أغلب هذه الأسئلة بتكون ليها علاقة بالمشاعر، الحب يعني. مش بالضرورة علاقة الحب المتعارف عليها بين الرجل والمرأة، لكن للأمانة في الأغلب، ولأن المرأة حتى لو كانت فولاذية هتلاقيها بتدور على الحب زيها زي أي كائن حي على فكرة يعني، بس نزعة الحب عند المرأة نوتشي زيادة. نيجي بقى عند اللحظة الفاصلة. طب هي بتدور على الحب بس في نفس الوقت شايفة ان شغلها مهم ولازم تثبت وجودها، وعشان كده وعلى الرغم من اهميته الا انها هتخليه الحلم المؤجل. اما الاخرى وجدت الحب، لقت اللي حبها، بس خوفها انها ممكن يوم تلاقي حد افضل منه، حد يمثل فارس الاحلام بحذافيره اللي هياخدها على البنانا بوت، يدفعها انها تنفض وتقول لا انا عارفه اني هلاقي اللي انا بحلم بيه. ثم تجد اللي طموحها اصلا انها تعمل ان ريليشن شيب على موقع التواصل الاجتماعي، ودي مشكلتها معروفه وحلها اسهل. اعتقد حبيتين اسبرين من بتاع الاطفال مع كوبايه شاي واعمل لها ديليت. المهم، ثم الاخرى اللي بتدور على الحب في كل واحد بتقابله، كل واحد بيمثل probability انه يكون المنتظر، ومن كل كلمه لفته نظره تبدا تحلل الامور بشكل دقيق. دي معناها انه مستلطفني، لا بص هو قال هيتصل بس ما اتصلش يبقى بيتقال صح. وهناك المفضلة بالنسبة لي اللي عايشة حياتها مش مستنية حاجة، عايشاها زي ما هي، وجوه قلبها أمل في إن يوم هيتحول القصة اللي هي بتكتبها الحقيقة. يراها البعض رومانسية حالمة، بينما أراها أنا واقعية حتى النخاع. أصل من غير الأمل والحلم عمرك ما هتقدر تعيش الواقع. هم دول آلياتنا إننا نعدي الأيام الكرب اللي إحنا عايشينها، إيمانك إن الأفضل دايما قادم. والبنات اصلا مهما حاولوا يعملوا فيها الفت النت، مهما حاولوا يظهروا بمظهر البنت الجامده اللي مش فارق معاها، احنا مفضوحين. والدليل بص على تعابير وش اي بنت وهي ماسكه الموبايل وبتعمل تكستنج، سواء واتساب، SMS، فيسبوك شات، اي حاجه. من البصه اكاد اراهنك انك هتعرف هي بتكلم مين، مش مين لايك علي حسين منى عفيف، لا مش كده. هتلاقي دايما لو الحوار عاطفي او شبه عاطفي، في ابتسامه بلهاء ملهاش مناسبه اصلا مرسومه على وشها. ايوه هي دي الابتسامه اول ما تبصي على شاشه الموبايل وتلاقي مسج من حد انت مستنياه. عارفينها. البنات وعلى الرغم من الاشاعات كائنات حساسه، طبعا في استثناءات للقاعده زيها زي اي قاعده، بس البنات احنا يعني ممكن كلمه تاثر فينا، ممكن جمله بسيطه ترسم ابتسامه زي ما قلت بلهاء جدا على وشوشنا. وهنا يا ساده يكمن سر وصعوبه المراه اللي الرجاله مش قادره تفهمه. سرها في بساطتها، بساطه المطلب يا جدعان. هي محتاجه راجل، مش زي ما علينا. الست عايزه راجل نظرته ليها وهي مش واخده بالها اجمل بكتير من نظرته لعينيها، لانها نظره اعجاب وفخر، نظره حب. يا جدعان بصوا لبراد بيت وانجينا جولي، ما علينا، انا عارفه انت مش براد بيت وهي مش انجينا جولي، خلينا نعدي النقطه دي. الست عايزه راجل يخاف عليها، يمشيها قدامه مش يجرها وراه، راجل يفهم انها مجنونه ساعات وعقله دقايق، راجل تكون هي حبه الاخير. عشان الاكيد ان لما الست بتحب بجد وبتضحي برضه بجد. والدليل على ده امهاتنا، مع كامل احترامي للاباء على عيني وعلى راسي يعني، الا ان الام هي التعريف الحي لكلمه التضحيه اللي نابعه من حب للاولاد والعيله. الست عايزه من الاخر راجل فاهم يعني ايه حب اكتر من فهمه يعني ايه ست. الست دي بسيطه، والله بسيطه، احنا مكبرين الامور. راجل ذكي يعني غالبا، ومع وجود استثناءات برضه. كل الخلاصه ان الست محتاجه رجل المستحيل. ملحوظه بقى في اخر الساوند كلاود، بلاش اي نوع من انواع القلش على ادهم صبري والنبي، ها ميرسي.